عصر دواما مدى نقبة ياسم تنال الذي تبقي من الفتح واليسر وعصر دواما مدى نقبة ياسم تنال الذي تبقي من الفتح واليسر به فاستير ياب ما دمت قادرا فمدق رسول الله من أعزم الزهر به نال ما نال رجال مراتبا من الملك العلام جلت علي العصر شاء الحاج ليس مالك نين فأنا حند الباب يا سيد الورى بجايكم النرج السماء أطف العصر وليس لنا في اليوم والعدي منقصون سوى جايكم في العالة الديخ والأسر أتيناك مأمومين راجين كالصماء لدينا من أعزاب والكرب والدير شاء الحاج ليس مالك نانا أيا منقذ الخرخاء جميعا فإنني غريق فأنعزني من أحوال الزد عري فأنت لنا ركن عزن مني ومفزون إذا صدت الأقوال في سر والجهر عزنا فليس القال يخفى عليكم هي سلور الهادي إلى سبل الخير إلى يفرام وقف واستر تفضلا بأفضل المبقوس إلى الخلق ذي فعر أمولاي يا سلف النجود قد دلني عليك فجد بالعفية واسع الصدر كن مددنا أكف الصول راجين منكم جميع الذي نبقي من عس والنزر وبابك ما وافاه عبد ولم ينل بجودك ما يرجو من الفوز والعدر كن صلاة وتسليم على صافي الورى محمد المختار خير بني فعر وأزواجي والعالي أنجم دينه وأفوادي مرتوات ذوي الكفر سيد المرسلين هادي البرايا رضا الله والد الزعراء أبا الحبيب سليل رب عثمان وعيد عصرك تعيدا وعرفانا ممسخ سيد الحاج مالك أحسنت في الدين والدنيا معاملة فالله يجزيك بالإحسان إحسانا نسخت من عمى الدنيا وزينتها كذاك طالب الدين يا ابن عثمان أزنت زعري إليك الدعر مقتيدا ولا أبالي بمن أولاك عدوانا كم عابد زايد كم عالم ورخ كم سالك واسر لولا كما كان كم تنصر علما كم تعري الضيوف وكم تردي لله كم أسقطت سيطانا كم سلت كم عس كم بصرت ولكم كم كم وكم ثم كم أرصدت خيرا.